tout de suite نتعداو لراحتك صحتك. راحتك صحتك. نستقبلوا مع بعضنا سيف ساسي لو فورماتور دو كوتش سبورتيف. بونجور سيف. سالو فراد. دونك اليوم باش نحكيو على العباد اللي بطلت الدخان وتحب ترجع البراتيك سبور رياضه، وباش نحكيو على لي انكونفينيون تاع تبطيل الدخان وكيفاش الانسان ينجم يعمل ريغلا روحه ويرجع للسبور بعد الدخان، كيفاش يسترجع سي كاباسيتي ريسبيراتوار سون ريتم كاردياك. نبداو مع تسجيل الدكتور عبد الوهاب فقي يحكي لنا على كيفاه بعد ما نبطل الدخان لازم نوليو نمارسوا سبور، ويفسر لنا باكثر تفاصيل كيفاش نسترجعوا قدراتنا التنفسيه. راحتك صحتك. بالنسبه اللي يبطل الدخان هو سا ديبون قداش تكيف المده، يعني اذا كان مده طويله ولا قصيره. بيان سور التاثيرات نتاع التدخين مختلفه والحده نتاعها، وهذا ما نعرفوه ريلمون الا بقيس التنفس. يعمل قيس التنفس نتاعو، يعمل تصويره، يعمل تسجيل على القلب، كل باش نعرفوا التاثيرات نتاعو. هو اكيد التدخين هذا باش يخلي تاثيرات، لكن لما يوقف على التدخين البدن باش يرجع بروغريسيفمون بشويه بشويه كالبلغم وكالالتهابات. خاطر شنو يحدث التهابات في القصبات الهوائيه، وهذاك يسبب بشويه بشويه في انسداد في القصبات الهوائيه، وينقص في الطاقه نتاع التنفس شيئا فشيئا. لو قد ما واحد يكثر من الكميه نتاع التدخين والمده نتاع التدخين، قد ما يكون التاثير على الجهاز التنفسي والقصبات الهوائيه يكون كبير، وكذلك على العروق والشرايين نتاع القلب كيف. Donc le fait d'arrêter, déjà le fait d'arrêter seulement, ça permet de تصير récupération progressive. معناها يوقف الالتهابات بشويه بشويه، تصير une épuration كاينه تنظيف. معناها البدن ينظف القصبات الهوائيه وحده من غير حتى شيء، معناها من غير. لكن بيان سور كي يعمل سبور هذاك باش يعاون في الريكوبيراسيون هذيا بصفه كبيره. دونك هو خلف انه الدخان احنا ننصحوا به، خاطر يغبريزونت اون ايد دو سيفراج، معناها يعاون برشا الانسان باش يبطل الدخان، معناها يخليه تلهي في حاجه، يخليها يحرق كالوريات. دوك اللي ساعات بعد تبطيل الدخان واحد يزيد في الميزان، لو سبور ما يخليش يزيد في الميزان هذاك. اي بي لافونتاج نتاع السبور هو انه يترمي لا ليبراسيون دوندورفين، هذوما لي موليكول المورفين الطبيعي نتاعنا اللي في بدننا يخرج ويعطينا النشوه اللي تعاوننا باش نستغنيو على تاثير التدخين. دونك لو سبور اي دابور او سيفراج، هذه حاجه احنا ننصحوا بها وتعاون باش الواحد يبطل الدخان معناها في البدايه، وكذلك تعاونوا باش ما يرجعش يتكيف، معناها على خاطر يلقى النشوه هذيك تعوضت بليزير لو بليزير دو فير دو سبور. دونك هذاك كذلك يحميه من لي غوشوت نتاع التدخين. وهذيك اكبر حاجه تخوف اللي يبطل الدخان، وانه يرجع. مالوغوزمون برشا يرجعوا هكا بوغ ريان دو تو، يرجع يتكيف ويعملوا الكل يطيح في الماء. دونك السبور يحميه من الناحيه هذه. الو خلف هذا بيان سور السبور معناها كي باش يرجع يعمل السبور، دونك هذا سا بيرمي ريكوبيراسيون. دونك معروف ان السبور يقوي في الميسكل، بون مش با سولمون انه يضعف. بون هو يحكي ويقولوا في لي سات سبور باش تضعف كالافونتاج نتاع انك تنقص الميزان الزايد وكل، لكن هو الافونتاج هو انه يديفلوب لو ميسكل كاردياك، يحسن في السيركيلاسيون سانغين، يحسن في الكاباسيتي ريسبيراتوار، معناها القصبات الهوائيه معناها تنضاف وتولي معناها البومون الكاباسيتي بولمونير يولي يعبي الريه نتاعو بالكدا كومبليتمون، معناها ما تقعدش مخنوقه الريه بالسيدونتاريزم، واحد قاعد ما يتحرك ما يعملش سبور، يقعد التنفس نتاعو ديما محصور في ان بورسونتاج ومعناها صغير. دونك اللي كيف
وما يعملش سبور مش يقعد النقص نتاع الطاقم نتاع التنفس، لكن مالوغوزمون ما يحسش بيه هو على خاطر سيدونتير، ما يعملش مجهود كبير، ما يفيقش هو انه الطاقم نتاع التنفس نتاعو ناقصه وتنقص، تنجم تنقص حتى 50-60%، والشخص اللي ما يعملش مجهودات قويه ما يفيقش بها. دونك اون انسيست انورميمون على لا بريفونسيون نتاع لي غوشوت، دونك باش ما يرجعش يتكيف بعد ما بطل 3 شهور و6 شهور وعام ساعات معناها ويجي يحصل ويضيع هكا اللي يعملوا الكل ويرجع للدخان. راحتك صحتك. كان معنا الدكتور عبد الوهاب فقي بنومولوج يحكي لنا على تبطيل الدخان وكيفاش الانسان يرجع il récupère les capacités respiratoires ويقوي لو موسكل كاردياك بعد تبطيل الدخان، يمارس الرياضه. دونك اليوم معنا لو فورماتور دو كوتش سبورتيف ا كاليفورنيا جيم، سي سيف سيسي. اهلا بك. سيدي اهلا بك، ميرسي بوكو بور لانفيتاسيون. مرحبا بالناس الكل يسمعوا مرحبا على راديو اكسبريس اف ام. عايشك. تو ندخلوا في صلب الموضوع. انت ان طونك كوتش سبورتيف قابلت عبيد سيغتينمون جاوا بطلوا الدخان ويحبوا يسترجعوا طاقتهم ونشاطهم والحيويه نتاعهم. لي ريبركسيون نتاع تبطيل الدخان ديجا معناها كي نبطلوا الدخان شنو يصير؟ قبل ما نبداو نحكيو على لي ريبركسيون نحب نقول للعباد هذوما برافو اي فيليسيتاسيون اللي هما مازالوا كي بطلوا اون دروغ دور اللي هو الدخان. دونك فيليسيتاسيون. اي توا نجموا نحكيو على اكزاكتومون كيل سون لي انكونفينيون تاع تبطيل الدخان. احكي لنا علاش العباد ما تحبش تبطل الدخان. سي تري سامبل. ديجا علاش تحب تبطل الدخان وعلاش تحب علاش العباد ما تحبش تبطل الدخان. il faut poser cette question باش نجم تلقى الحلول. اكزاكتومون. Donc les deux facteurs هما le syndrome de sevrage اللي كان يحكي عليه تو le docteur عبد الوهاب et la deuxième chose c'est la prise de poids excessive. كيفاش نفسروها لا بريز دو بوا اكسيسيف؟ اسكو سي معناها تصير الحكايه احنا نحبوا نبطلوا الدخان ما عادش نتكيفوا دونك ناكلوا اكثر pour compenser كشدة السيجار والفم يبدا فما لو ريفلكس شدة السيجار وفما اوسي ابري سيغتان طون وقت اللي نبطلوا الدخان يولي عندك يرجع لك لو غو اي لودورا، تولي تطعم خير وتولي تشم خير الماكله. ابري كومبيان طون حسب التقريب؟ لودورا اي لو غو ترجع ابري 6 mois. 6 mois ترجع normalement à 100%. Donc tu as envie de manger et tu prends de plaisir quand tu manges. alors كي كنت تكيف راك ماكش قاعد تاكل بالحقيقه معناها ماكش قاعد تتمن بالكدا في الماكله نتاعك. دونك فما لو ريفلكس et فما لو غو et l'odorat et aussi ton corps a besoin de manger parce que tu vas bouger, tu vas faire une activité physique, du coup tu vas puiser dans les réserves. جوستومون احنا ما نفيقوش بالتاثير الخايب نتاع الدخان اللي هو يضاعف النفس، خاطر احنا في مجتمع سيدونتير ما نتحركوش برشا، الاكثريه بالكهرباء حتى في ابارتمون ولا حاجه يطلع باراسانسير، ونهارت اللي يلقى قدامه دروج معناها هذاك تحدي كبير كي يوصل للبروميير ايتاج ديجا يتقص عليه النفس. وهذاك هذوما ينجموا يكونوا لي ديكليك نتاع تبطيل الدخان ولا جوستومون لا بريز دو كونسيونس نجم تكون من غادي. حكيت لنا على لو سيندروم دو سيفراج تاباجيك، فاش يتمثل بالضبط معناها باش المستمعين نتاعنا يعرفوا مثلا اللي يجيب شي يبطل الدخان يعرف على شنو قادم. Alors كما قلنا soit la prise de poids soit le syndrome de sevrage. Le sevrage en fait c'est le manque تاع الدخان. وقت اللي تبدا en manque تولي tu peux devenir impulsif. L'ascenseur émotionnel, toi l'état émotionnel نتاعك ماهيش stable et du coup tu as envie directement باش ترجع تتكيف باش tu justement فما le concept d'hypnothérapie اللي هما c'est généralement des psychiatres ou des psychologues يعملوا l'hypnose باش يقنع السبكونسيون نتاعك انك انت ماكش عبيد للعاده نتاع التدخين انما عبيد للعاده نتاع النيكوتين. هذا سي ان اوتر سوجي اللي زاد راهو سا مارش اي عمل سي il a fait ses preuves donc هذا ça marche mais aussi le meilleur remède pour moi c'est le sport. D'accord. Justement سيف كنت تحكي لنا هل انه فما هو خاصه بالعباد اللي بطلت الدخان وتحب ترجع تمارس الرياضه؟
بيان سور وي انا ننصح كل واحد بطل دخان ويحب يعمل سبور قبل ما يجي للسال دو سبور لازم يمشي كونسولت سوا ان pneumologue soit un cardiologue. Donc on a besoin d'un suivi médical. Pourquoi? Oui, ouais. Pour faire un test d'effort وياخذ les mesures نتاعو نتاع le volume maximum d'oxygène اللي نجم يعبيه les poumons نتاعو le rapport اللي ياخذه من عند الميدسان يهزو directement le coach sportif نتاعو. D'accord. Le test de force, c'est pas de force, d'oxygène, de volume oxygène, VO2 max. Il t'allait sur un tapis, il met masque à oxygène, où il chauffe à quel point il n'a jamais mis l'oxygène les poumons. Parce que tu sais, quand on fume, des anciens fumeurs, les alvéoles pulmonaires, ils montent في الدم اللي هما يصير فيهم l'échange gazeux et du coup يولي فما un manque de respiration. Donc يطلع فوق التابي يعمل son test ومن بعد يمشي الكوتش نتاعو ويعطيه لي ميزور اللي يعملهم. Pourquoi? باش لو كوتش يعرف à quel point et à quel rythme ينجم يرين العبد هذاك. Donc توا باش نحكيو sur le terrain الوقت اللي يبدا يترن. Justement كنت دي تفسر لنا وتعطينا امثله نتاع التمارين تخلينا نسترجعوا تدريجيا لي كاباسيتي ريسبيراتوار وان بون ريتم كاردياك وكما قال الدكتور عبد الوهاب فقي بكري لو سبور ما يقويش كان لي موسكل اللي مستنسبين يقوي لو موسكل كاردياك معناها. Oui. Le cœur c'est un muscle. Le cœur c'est un muscle. Quand tu travailles tes biceps et tes pecs, tu travailles ton cœur. D'accord. Donc c'est une combinaison entre la perte de poids, et aussi lutter contre le syndrome de sevrage. Donc c'est toute une combinaison à trouver, à mettre en place باش ما ياخذش poids وباش ما يرجعش للمنك نتاعو. Donc لازمنا نلقاو des activités اللي تعوض له le plaisir et sécrétion تاع les hormones اللي يخرجوا وقت اللي يتكيفوا. دونك لازمنا نلقاو دي اكتيفيتي فيزيك تعوض الحاجه هذيك ولي اكتيفيتي هذوما موجودين يسميو دي اكتيفيتي سبورتيف اميوزانت اللي هما يكونوا دو لونغ دوري avec une faible intensité. D'accord. Qui m'a par exemple les randonnées, le yoga, la marche et de préférence dans un cadre dans la nature. Bien sûr خاطر كان باش نعملوا مارش ونستنشقوا الهواء المسخ ما عملنا شيء وقتها. Voilà, donc c'est pour ça قلت لك une randonnée. Là إذا ما فماش جبل بحذاك c'est pas grave, tu commences avec une marche et tu essayes باش تبعد le maximum possible على الكيسات الكبار. فما le aussi swimming, العومان, natation, le cycling, le vélo. فما aussi la boxe. Mais c'est le rythme débutant, c'est pas la boxe professionnelle. Femme qui m'a connu le yoga et la méditation. Justement لنا حسب ما سمعتك انا اقرب واسهل حاجه للمواطن هي انه يخرج يعمل مارش حتى في الحومه كوتيديانمون خاطر قلت لي راندوني ولا عمان on peut pas faire ça tous les jours. وجو بونس كو باش نبداو نراو نتيجه بعد تبطيل الدخان لازم حاجه تكون كوتيديان نتصور. لازم une activité physique régulière. Régulière exactement. باش نسألك كيفاش نتعاملوا مع عبد ان فومور انتنسيف يتكيف عنده 10 و15 سنه و ان فومور اللي عنده عام وعامين ويحب يبطل. اسكو عندنا انا قبيله tout à l'heure قلت لك il faut passer par un médecin باش نعرفوا اسكو la gravité نتاع les alvéoles pulmonaires يخليونا نعملوا له un entraînement avancé ou un entraînement pour un débutant avec un rythme très soft. D'accord. Parce que ça peut provoquer des problèmes chez le sportif, chez l'adhérent. L'adhérent. اي انا نعرف برشا عبيد سيف يتكيفوا. هذا نوتر سوجي توا. هذا سوجي اللي هو مهم برشا عندنا خاطر في نفس الوقت يتكيف ويعمل سبور. هل انه صحيه الحاجه هذه؟ شنو هو لي ريسك معناها؟ Alors, وقت اللي تحكي معهم العباد هذوما يقول لك non ça va je fais du sport donc j'élimine les toxines les toxiques et les النيكوتين والحاجات الخايبه نتاع الدخان الكل. الحاجه اللي تنجم تضر اللي تقلق اللي وقت اللي تتكيف et directement تمشي تعمل سبور تتكيف par exemple 20 minutes après le sport. Avant le sport. Ça c'est حتى après le sport خاطر كي تمارس une activité soft ولا intense. نعطيك في les degrés نتاع الغرافيتي. d'accord سامحني كمل. تتكيف قبل 20 minutes ولا 15 minutes من l'activité physique فما une forte chance باش تصير infarctus ولا un arrêt cardiaque. Pourquoi? Tout simplement parce que
وقت اللي on bouge et surtout avec une haute intensité on a besoin d'un maximum d'oxygène وقت اللي نبداو متكيفين عنا 20 minutes ولا 15 minutes les branches نتاعنا اللي يعديونا الاكسجين يكونوا مسدودين بالجودران وبالمونوكسيد دو كربون اللي هو هذا المونوكسيد دو كربون نلقاوه في لي زيشابمون تاع الكراهب معناها donc les branches نتاعك يبداو مبوشين et tu as envie de faire une activité intense et surtout qui t'abda en challenge avec des gens et tu veux aller dans une performance royale donc tu te forces et وقتها نجم ça provoque كارثه معناها donc هذه حاجه الاولى ما لازمش نتكيفوا قبل الدخان قبل السبور وما لازموش نتكيفوا بعد السبور minimum 2 heures après le sport et après ما لازمش نكيفوا جمله لي بانشول ويبداو محلولين والدخان يمشي ديريكتومون في لي سيلول alors que les cellules هذوكم لازمهم يتغذاو بالاكسجين وبالماكله الباهيه باللي نوتريمون انتي اوكسيدون اللي نحن نعطيوهم ديريكتومون لي نيكوتين والحاجات الخايبه نتاع الدخان. Voilà, merci beaucoup سيف سيسي formateur de coach sportif. كان معنا اليوم في راحتك صحتك وحكينا على الدخان والسبور واحنا زاد الماكله راهو باش نقص عليك فما pour lutter contre la prise de poids et il faut une bonne hygiène nutritionnelle. Il faut bien manger des nutriments riches en antioxydants باش تنظف déjà بدنك les cellules نتاعك اللي كانوا قبل يتغذاو بالنيكوتين. Donc de préférence يشوف un nutritionniste pour un check-up كامل معناها. دونك واحد نعطيو لو بروغرام احنا للعباد اللي تحب تبطل الدخان دونك تمشي بنومولوج كارديولوج يعمل لك ان تيست دوكسيجين اي ديفور pour un résultat optimal. فوالا باش لو كوتش نتاعك يعرف وين يهزك اسكو يكون سوفت معاك اسكو فهمت. دونك اون باس بار ان بنومولوج ou un cardiologue ensuite un nutritionniste. Et si vous avez les moyens, pourquoi pas un coach sportif, un coach privé. Donc merci beaucoup سيف سيسي كان معنا لو فورماتور دو كوتش كاليفورنيا جيم. احنا هكا نكونوا خلطنا لاخر موعدنا لليوم في سيف اكسبريس. نشكر الناس الكل اللي كانت في المتابعه وضيوفنا زاده اللي حضروا معنا ولا بالتليفون. فرات حميده رافقكم في الميكرو، انيس في الاخراج وناصر في الاخراج الرقمي. مختلف فقراتنا تنجموا تلقاهم وتعاودوا تسمعوهم اون بودكاست على السيت نتاعنا www.expressfm.com ولا على الباج فيسبوك اكسبريس اف ام. موعدنا غدوه ان شاء الله مع سيف اكسبريس كالعاده من 11 الماضي ساعه. نخليكم في متابعة باقي برامجنا سور اكسبريس اف ام. ملتقانا غدوة. خليكم